خواتاتي، كيف دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى كل شيء يكون بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم غادي نصور معكم واحد الفيديو خصيصا بطرقات الحامض. غنقرب لكم الصور. عندنا الحامض والفلفله والزيتون اللي كتمتاز به البلاد ديالنا، اللي هذا هو الموسم ديالو ان شاء الله. اليوم غادي نبدا معكم كيفاش نرقدوا الزيتون لمده طويله، غادي يصلح معنا لمده طويله، راه ما تخافوش منه، ما غادي يخسر ما حتى شي حاجه. المهم غنقرب لكم دابا الصوره باش تشوفوا الزيتون كيفاش كنرقدوه. صافي كنبقجوه بحال هكا، كنستمروا عليه حتى نبقجوه كامل، نهرسوه بهاد سميتها ولا شي حجيره ولا شي حاجه تيتهرس كامل. ومني غادي غنهرسو وغنرجع معاكم. صافي اخوتي؟ ايوا كيف ما قلت لكم اخوتي، صافي ها حنا بقجنا الزيتون، بقجناه غير وريتكم. صافي كنديروه في البوديزه حتى كنعمروا البوديزه كامله. انا عندي هنايا عامره، ها هي عمرتها باش نوريكم باش ما يطولش عليكم الفيديو. ها هي عمرتها صافي، وكديروا فيه شويه ديال الملحه. هاد الملحه راه ديك ديال الترقاد، راه ما غادي يخسر معاكم لا سميتو لا والو. صافي كنستمروا بحال هكا، ديروا فيه غير شويه ماشي بزاف. صافي وكديروا فيه الماء، كتعمروه بالماء، كتحاولوا ديروا ليه شي بلاستيكه ولا شي حاجه وكتسدوه، راه كيبقى لمده طويله، راه ما تخافوش منه. صافي وغادي ندوزو دابا الحامض. ها هو عندنا الحامض، عندنا غير الحامض العادي الرومي. بغيتو ديروا الرومي ديروا، بغيتو ديروا البلدي اللي متواجد عندكم. صافي كنديروا قريعه عقمناها، غسلناها بالماء الطايب والخل. صافي كتشدوه كتقبوه. انا كندير ليه واحد الطريقه زوينه، راه ما كيخسرش ما والو، غير تقبوه بحال هكا بالزلاق ديال الشوا. صافي وتقبوه مزيان، راه كيبقى معكم لمده طويله، راه ما كيخسر. صافي اخوتي كيف ما قلت لكم، وكنستمروا على هاد بحال هكا حتى كنديروا الحامض كامل، وراه ما كيخسر معكم ما حتى شي حاجه، راه كيصلح لمده طويله، ما غادي يخسر ما والو. عام عامين غير ما تحلوش عليه، ما يدخلش ليه البرد. وصافي كنخويو عليه الماء بارد. صافي وكنديروا ليه الملحه وكنسدوه مزيان، كنغلقوه مزيان، راه ما كيخسر ما حتى شي حاجه. ها هو نوريكم انايا مرقداه عام دابا، مرقداه ما خسر ما حتى شي حاجه. نوريكم ها هو دابا، شوفوا كيفاش داير اخوتي. ها هو راه ما تيخسر ما حتى شي حاجه، راه مرقداه بايديا عام دابا، هذا راه ما خسر ما والو. شفتوا كيفاش داير؟ يصلح للدجاج، يصلح لاي حاجه بغيتو شوفوا الماء ديالو كيفاش داير، راه خاطر، راه ما تخافوش منه. ايوا صافي هادشي وغادي نوريكم حتى الطريقه ديال الفلفله ان شاء الله. ودابا اخوتي كنرقدوا الفلفله حتى هي راه كتصبر مده طويله. حاولوا شي موس يكون ماضي. صافي وكديروا ليها بحال هكا صافي، وكترقدوها حتى تعمروا القرعه بها كامل، راه ما تخافوش حتى هي ما كتخسر معكم حتى شي حاجه. كيف ما شفتوا اخوتي، هاني رجعت لكم، هاني صوبت الفلفله ديالي كامله، وغادي نخوي عليها الماء الطايب. ما تخافوش بالماء الطايب، يكون طايب غليان. ها هو خويته، ما تخافوش منه، راه ما غادي يخسر ما حتى شي حاجه. صافي وكنديروا شويه ديال الخل عادي، اي خل عندكم استعملوه. صافي وكنديروا شويه ديال زيت الروميه، عفوا زيت الروميه عاديه ديال المائده. صافي وشويه ديال الملحه. صافي اخوتي سدوا عليه، راه كيبقى لمده طويله حتى هي هاد الفلفله راه ما كتخسر معكم ما حتى شي حاجه. انا كان اخوتي صافي ها هو الزيتون، قرب الصور. ها هو الزيتون هنايا كيف ما كتشوفوا، راه كيبقى مده طويله. ها هو حنايا يلاه صاوبناه. شفتوا هذا راه كيبقى مده طويله عفوا كيبقى مده طويله، راه ما كيخسر ما حتى شي حاجه. صافي وهذا المكان راه غير نقدوه وخليوه في الماء، ديروا معاه مليحه وخليوه كل يومين، بدلوا ليه الماء ديالو، ونهار اللي صافي تشوفوه بانه حلا
زيدوا فيه شويه الملح وديروا فيه الحامض. كاين اللي كيشرملو كله كيفاش كيدير ليه. ايوا هذا مكان، وكنتمنى منكم ديروا لي لايك وتشجعوني وتبارطاجيو الفيديو ديالي مع العائله والاحباب ديالكم ان شاء الله. ودمتم في رعايه الله. الله يعاونكم.